سجلنا سواري وماسا ب skating، هلا رح تشوفوا كيف رح يتعلموا سواري وماسا ال skating. متحمسين سواري وماسا؟ حتى guys ما تعرفوا، مش صح في واحد في اثنين skating، واحد في اربع عجل، واحد في اربع، في واحد في اثنين عجل. فانا اخترت الاربع عجل وحاولت انزل فيه، كنت خايفة، في ناس كثير كانوا خايفين، بعدين لما يتشجعوا زيادة بصير يعملوا perfect، وانا عملت perfect. راح نفرجيكم لما نروح. بنحبكم guys. هلا guys عم بيلبسوا ماسا الاشي ال safety اللي بيحمينا. هاي سوار بلشت. يلا سوار بلشي. يلا بسم الله بسم الله. هاي تاني class لسوار. لا مش لازم ترفع. لا لا down down. هلا لازم تتعلم سوار انها توازن حالها اول. خليها خليها خليها. استنى استنى. انت ارفع. ايوه ايوه لازم ترفع اجرها. رجعت لورا. ارفع رجلك زي ما علمنا، رجليك الثنتين مرة هاي مرة. ايوه ايوه بلشت تشتغل صح سوار. سوار ممتاز هيك، ارفعي رجلك وانت رايحة هناك، مرة رجل هاي مرة رجل هاي، يلا. okay يعني قصدك هيك؟ امشي امشي هناك هناك، روحي هناك، يلا. هناك يلا. ايوه مرة رجل هاي مرة رجل هاي، ارفع الرجل اليمين اليمين اليمين، امسك الثانية. طلع عمل كيف يسوي ها؟ يلا روحي go there. Hey hello. شطورة مسوس، بسم الله بسم الله. شفتي؟ شفت. بطلت اوقع. ان شاء الله ما بتوقعي. من زمان كنت اوقع صح؟ صح. I'm still okay but I didn't fall yet. يعني عطر واحد من وعندي كان مشكلة ثانية بس سوار وقعت. يلا قومي ماما. هلا بدي اعلمها كيف تقوم. ايوه correct. مش معها. Good job سوار. Guys شوفوني 1 2 3 يلا. ايوه ارفع رجلك اليمين شطوره. بطلي بطلي بطلي. حلو سوار، مرة هيك مرة هيك مرة هيك، الرجلين حركيهم بصير لوحده. فوت عليك عليك. يلا سوار مرة هيك. ماسة ملزقة بالحيطة. ماسة ابعدي عن الحيطة حبيبتي. تعالي على النص عشان تتجرأي وتصيري قوية وما تخافي. ماسة زي اللي بتمشي مشي. بتمشي. Correct correct، قامت صح ماسة، قامت مزبوط. ما شاء الله تعلمت كيف تقوم. يلا ما شاء الله بالسوس، برافو ماسا. هلا سوار وماسا خلصوا تدريب. شو كيف كان تدريبكم اليوم؟ متعب. تعبتوا؟ كان حلو بس كمان حلو صح؟ أنا كثير انبسطت هناك، شكرا ماما. عفوا حبيبتي ماسا. سلطة، بدي آكل سلطة، إشي مفيد، وعصير orange. يلا اليوم حظ إشي، يلا. سوار جوعانة، إيش بدك رح تاكلي ناكل سوار؟ بيتزا. بيتزا وشو كمان؟ وخضروات طبعا، وعصير orange. يلا تعال.